السلام عليكم خوتي خواتاتي العائلة والأحباب. كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وتكونوا بخير وعلى خير. و تحياتي الحارة من كندا. خوكم يونس اليوم جايب لكم الجديد وجديد كيخص برنامج جديد للهجرة إلى ولاية نيو برونزويك، إلى المقاطعة ديال نيو برونزويك اللي كتواجد في كندا. وهذه المقاطعة كتميز بأن اللغة ديالها الرسمية مزدوجة، يعني كيتكلموا الفرنسية والإنجليزية. المساحة ديالها كتراوح أولا كتبلغ 73 ألف كيلومتر. والسكان ديالها العدد ديال السكان ديالها كيفوت مليون نسمة. و 58 أو 57% من هاد النسمة هادي أولا من هاد الكثافة السكانية الأصول ديالها إنجليزية، و 37% الأصول ديالها فرنسية. والناس الناس اللي كيفكروا في الهجرة أو المقبلين على الهجرة إلى هذه الولاية هذه، يعني الحمد لله ولاية معروفة، وعندها ثلاثة ديال المدن اللي معروفة بزاف اللي هي سان جون ومونكتون و وفريدريكتون الكابيتال ديالها. والمستوى المعيشي ديالها جيد جيد الحمد لله. والمستوى اون فيت كتواجد بيان سور الناس تماك. كاينين المدارس اللي كيقريو باللغه الفرنسيه واللغه الانجليزيه، وكاينين الناس اللي كيخدموا باللغه الفرنسيه وباللغه الانجليزيه. كاين فرص العمل باللغه الفرنسيه واللغه الانجليزيه. هادشي علاش بغيت نحفزكم ونموتيفيكم باش حتى نتوما تبوستوليو، وحتى نتوما تدفعوا ديروا السبب. وما عرفتش ما عرفتيش نديروا حنا السبب والكمال على الله سبحانه وتعالى. هادشي علاش الانسان خصو يجرب و يطونطي لا شونس ديالو. هادشي علاش انا غادي نساعدكم. غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف، وغادي نوريكم الطريقه كيفاش تسجلوا وكيفاش تبعتوا الطلب ديالكم. و بيان سور الا كانت عندكم شي استفسارات انا موجود، تقدروا تصيفطوا لي دي كومونتير اولا دي ميساج. غادي نكون جوانيابل سوا في فيسبوك سوا في الانستغرام باش نجاوبكم على الاسئله ديالكم. وفيما كيجاوبني اي صديق اي اخ اي اخت كتسولني كنحاول نجاوبها ونحاول نجاوبه ونعطيه التفسيرات والشروحات باش يكون على بال. وفيما يخص هاد البرنامج جاوني عليه بزاف ديال التساؤلات، داكشي علاش قلت ندير عليه فلوق باش كل شيء يستافد والمعلومه تبارطاجا ونتشاركوا المعلومات. فيما يخص البرنامج ديالنا هو برنامج خاص بالحرفيين والعمال المهارة. هادو هما الناس اللي كيشمل. واللي غادي يكونوا حاضرين في هذا البرنامج هما المكتب، مكتب الهجرة الخاص بمقاطعة نيو برونزويك. وغادي يكون غادي يكونوا اصلا ممثلين ديال الشركات الكبرى اللي خصهم اليد العاملة. غادي يتجمعوا غادي يديروا اجتماع في فبراير في مدينة الدار البيضاء وفي بزاف ديال المدن باش يبحثوا على اليد العاملة. هادشي علاش الفرص متوفرة والحظوظ كثيرة لكاع الناس اللي كتفكر وباغا تهاجر. هادشي علاش الانسان يدير السبب ويحاول يدير المحاولة ديالو ويتسنى يتسنى الجواب او الرد ديال المشغلين. واللي بغيت نقول لكم يعني هاد المقاولات وهاد المكتب الهجرة يعني كيتجندوا وكيوجدوا راسهم باش يجاوبوكم على الاسئله ديالكم، باش يجاوبوكم على الاستفسارات ديالكم. واللي كنبغي نشير الانتباه ديالكم هو انه الناس اللي معنيين بهذا البرنامج الهجرة غادي هما اللي غادي يبغيو يديروا الاقامه الدائمه. الناس اللي معنيه اللي خاصه الناس اللي باغا دير الاقامه الدائمه في هذه الولايه هما اللي معنيين بهذا البرنامج. هادشي علاش الشروط سهله وسهله للغايه. خوتي خواتاتي الشروط سهله وما صعيباش. المؤهلون او الحرفيون اللي مؤهلون لهذا البرنامج
خاص توفر عليهم، خاص توفر فيهم واحد الشروط اللي هي بسيطه. واحد الشرط اللي مهم اللي هو الخبره. خاص تكون عندكم واحد الخبره، غتكون عندكم عام سنه ديال الخبره على الاقل في ميدان من هاد الميادين اللي غادي نقول لكم دابا. وهاد الميادين كيخص المجال ديال التمريض، طباخ او نادل، ميكانيكي او صانع الالات. هادو هما الميادين. غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف باش تدخلوا وتشوفوا بعينيكم. وغادي نحاول نوريكم الطريقه باش تسجلوا وتبعتوا الطلب ديالكم. والكمال على الله سبحانه وتعالى. حنا غادي نحاولوا نديروا السبب والله يوفق الجميع. عدنا من جديد. كيف ما قلت لكم اخوتي خواتاتي، هذا هو الرابط ديال البرنامج ديال الهجرة الى مقاطعة نيو برونزويك. كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الرابط، ولكن الرؤية ما واضحاش بزاف. باش الرؤية توضح خاص يكون عندكم حاسوب، ولا في الهاتف ديالكم خصك تجي للاعلى ديال الصفحة على اليمين، تكليكي وتكتب على تكليكي على فيرسيون بور اورديناتور. تكليكي على فيرسيون بور اورديناتور. ملي كتكليكي على فيرسيون بور اورديناتور كيف ما كتشوفوا معايا، يعني هنا كنجيو كيف ما كتشوفوا معايا هنا كنجيو الاكوي. ملي كنجيو الاكوي كتشوفوا معنا هذه هي الصفحه الرئيسيه ديال مقاطعه نيو برونزويك. حنا فين كنمشيو رابيدمون الايفينمون دو ريكروتمون. ملي كنمشيو الايفينمون دو ريكروتمون هنا كيبانوا لينا المعلومات الخاصة بالمدن بالدول، زائد المدن المعنية بالأمر. مثلا هنا عندنا بولون، فارسوفي، عندنا اوكران، عندنا بلجيك بروكسل، عندنا هولندا اوتريخت، عندنا ماروك كازابلانكا، كوت ديفوار ابيجان، سينيغال داكار، مكسيكو سيتي في مكسيك، و اغواس كاليونتيس مكسيك. هادو هما الدول والمدن المعنية بالأمر. حنا غنجيو ايفينمون دو ريكروتمون ديال 11 فبراير، يعني مدينة الدار البيضاء. كنضغطوا على سانسكرير. ملي كنضغطوا على سانسكرير هنا كي ضروري تردوا بالكم على انه دايروا لكم واحد المعلومه هامه في هاد الصفحه. في هاد الصفحه يعني هاد الباراغراف الاولى كاتبين فيها واحد المعلومه، سيكو ان هاد البروغرام، هاد البرنامج كيعني il s'adresse uniquement aux personnes qui ont l'intention de résider au Nouveau-Brunswick. يعني الناس اللي باغيين يبقاو دائما في نوفو برونزويك. هاد البرنامج راه كيخصهم. وكيف ما قلت لكم المهن اللي مطلوبه هما هادو كيف ما شرحت لكم قبيله. خصكم غير قبل من تمشيو لونتروتيان هنا كاتبين لكم واحد النوطه، سيكو هنايا كاتبين لكم واحد النوطه مهمه، يعني avant de commencer vous devez avoir des copies. يعني خص يكون عندكم دي كوبيي دي دوكيمون suivantes organisées et prêtes à être téléchargées. يعني خصها تكون موجوده و prêtes à être téléchargées. شنو هما هاد لي دوكيمون الوثائق؟ لا باج فوتو دو فوتر باسبور اكطويل. الا كان عندك باسبور جواز السفر خص ضروري الصوره ديالك الاولى اللي فيها التصويره ديالك. الا كنتي مثلا في الحاله ديال مثلا الا كانوا بحال معنا حنايا دي سينيغالي دي زيفواريان، خص غير لا كارت سيجور ديالهم، فيزا بور فوتر بي ريزيدونس ليغال اكطويل. يعني تكون عندك لا كارت سيجور باش تحضر لي ريزولطا دو فوتر تيست دي لونغ. الا كنتي دافع في شي مشروع ديال الهجره وكانوا عندك دوزتي ديجا دي تيست في اللغه الفرنسيه والانجليزيه، تجيب معك هذوك لي تيست. كيف ما انا كنت دوز دي تيست باللغه الفرنسيه. يعني كتمشيو للمدرسه ديال لا ريزيدونس كدوزو. الناس اللي باقي ما يدوزوش لي تيست تقدر دوزو بكل سهوله. خصك تمشي للمدرسه ديال لا ريزيدونس دوز فيها لو تيست ديال اللغه الفرنسيه، سواء في كومونيكاسيون سواء في الاورال، باش يكون عندك واحد الدرايه بالمستوى ديالك. ولا كان عندك نقطه طالعه يعني كيعطيوك تانتا دي بوين طالعين وكينفعوك في هاد لي زيفاليواسيون. زائد انه خص ضروري السيره الذاتيه ديالك ويكون عندك ان رابور
ديفالياسيون دي ديبلوم ديتود. مثلا في الحاله ديالي انا عندي ديبلوم ديال تقني متخصص في الريزو انفورماتيك في شبكه المعلومات. هادشي علاش طلبوا لي هنايا فاش وصلت لكندا، طلبوا لي غولفي دو نوت ديال السنه الاولى وديال السنه الثانيه. طلبوا لي الترجمه ديال الدبلوم، يعني الدبلوم حيت مكتوب بالعربيه طلبوا لي الترجمه ديالو باللغه الفرنسيه باش هما يقدروا يستوعبوه، و ليكستري دو نيسونس وعقد ازدياد. اما هنا ما طالبينش كاع ليكستري دو نيسونس لحقاش باقيين ما وصلتوش لهنايا. زائد لو سي في دو فوتر كونجوان الا كنتو مزوجين، ضروري السي في ديال الزوجه ديالك، ورخصه السياقه بيرمي دو كوندوير فاليد. فوالا، هذا فيما يخص هذا البرنامج. هنا كنديروا الاسم، لو نون، لو برينون، لو نون، courrier, veuillez sélectionner l'événement auquel vous souhaitez participer. مثلا انا غادي ندير يونس بن عمر، ندير الادريس ميل ديال كندا موتيفاسيون فلوغ، الادريس ميل ديالي كندا موتيفاسيون فلوغ. يعني تقدروا حتى نتوما عندكم شي تساؤلات، ما فهمتوش شي حاجه، ما استوعبتوش شي حاجه، تقدروا تسولوني، تبعتوا لي في الخاص، وبيان سور نقدر نجاوبكم على الاستفسارات ديالكم. هنا في سيليكسيوني ليفينمون كي فو كونسيرن، حنا معنيين بالدار البيضاء. صافي، هذا فيما يخص الصفحه الاولى. وردوا بالكم كيف ما قالوا لينا، يعني ردوا بالكم لهاد النقطة، أي معلومة دخلتوها قبل ما تكليكي على سويفون خصك ترد البال وتقرا المعلومات مزيان وتكون كاتب معلومات مضبوطة. بحال هنا اس، يعني الا غلطتي في سمية ولا في حرف ما يبقاش عندك حق ترجع للخلف باش تموديفي. يعني ردوا بالكم، هنا انغوجيسترومون كيف ما كيطلع لكم انغوجيسترومون اون كور، يعني داكشي كيتسجل، يعني ما كيبقاش عندكم حق ترجعوا اون اغيير. هنا كنديرو لو ديبلوم لي سي vous avez obtenu un diplôme secondaire، خديت الباك ديالي. هنا votre quel est votre au niveau de scolarité، انا عندي انا عندي certificat de métier. quel est votre domaine d'études، غندير مجال الدراسي ديالي réseau informatique. avez-vous obtenu une évaluation، زعما درتي ليكيفالونس لهاد واش سبق لك درتي ليكيفالونس لهاد الدبلومات ديالك؟ لا، ما درتش لهم ليكيفالونس. هنا ضروري تكون عندك سنه ديال الخبره في المجال، ولا في مجال من هذوك المجالات اللي شرنا ليهم قبل سابقا. وهنا كنوصلوا لواحد المرحله اللي مهمه، هي هادي. يعني هنا خصك ديطايي، مثلا تهضر لهم على الخبره ديالك. مثلا هنا غندير لكم مثلا انايا كندير هنايا مثلا كندير سوبرفيزور. مثلا تقدر دير سوبرفيزور، تقدر دير سي دي بي ايرو. انا غندير لكم مثال ديال سوبرفيزور ديكيب. سوبرفيزور ديكيب، فوالا. نديرو كيف ما كيقولوا لك هنايا خصك دير يعني التاريخ من 2011 مثلا 2011 من 2011 كدير مثلا ادات ولا بريزون. هذا فيما يخص الخبرة الأولى 2011 حتى لدابا. غندير لهم مثلا، نديرو هنا كيديروا السنة، نديرو مثلا 8 سنوات ديال الخبرة، 9 سنوات، 8 ans، 9 ans. اكسيلون. هذا فيما يخص ديتاي ديال ليكسبيريونس بروفيسيونيل، يعني مجال الخبره
الشركات اللي خدمت فيهم ملي خدمت سوبرفيزور، هنا كنديطاي اشنو كنت كندير، لي طاش اللي كنت كندير او طونك سوبرفيزور. جيستيون مثلا دي زانديكاتور، دي indicateurs des indicateurs des indicateurs et de l'équipe. L'assistance مثلا l'assistance sur le terrain, sur le terrain. Partager les bonnes pratiques en pratique avec les collaborateurs مثلا. et ainsi de suite. هذا فيما يخص l'expérience professionnelle. Si vous souhaitez, vous pouvez télécharger une copie de votre CV. يعني هنا تقدروا تزيدوا السيرة الذاتية السي ديالكم كي لا بروفيسيون دو فوتر كونجوان، زعما المهنه ديال لا كونجوان ماشي اللي كانت عندكم الا كنتي مزوج والزوجه ديالك معلمه استاذه تقنيه خدامه في الخاص ولا في العام، كدير المهنه وكدير السي في ديالها، كدير جو كومبرون. ردوا البال توجور ديما افون دو كليكي سور سويفون، خصكم تردوا البال لهاد النقطه هادي ديما. وانا ما غاديش نكليكي على سويفون بيان سور باش ما نضيعش الحضور لوحدين. خوتي خواتاتي، احسن عائله في الكون، وصلنا للنهايه ديال الحلقه ديال اليوم. كنتمنى نكون فدتكم في هذا الفلوق، ونكون بارطاجيت معكم معلومات اللي غادا تفيدكم في المشروع ديال الهجره ديالكم. هادشي علاش انا بذلت مجهود في هذا الفلوق. كنتسنى منكم تدعموني بالاشتراك وبالبارطاج، وبيان سور ما تنساوش تضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالي. والله يوفق الجميع، والسلام عليكم.